إطلاق النار أنا يعني حسب ما كنت وأشاهد إنه في قنبلتين صوتيات أو قنبلتين عاديات، يعني هم أطلقوا وإحنا كنا في حالة السجود التلاوة وليس سجود الكذا، وهو كان مشاهد مش مخطط لها ولا عارف لها، كان هو مخطط ومراسم إنه الكل واقف، يكون واقف موجود ويحصد أكبر عدد ممكن. فكان الإمام لما قرأ 5 آيات 4 آيات فمعظمنا سجدنا في سجود التلاوة وبدأ الرصاص والكلاشينات تشتغل معه. ببحر من الدماء، الدماء اللي كنت موجود وشفت الناس يعني عدد كبير جدا من هذول، كان رجلي كلهم موجودات كلهم دم. ظليت طالع مباشرة خارج الحرم الإبراهيمي أستغيث وأصرخ، ووجدوني النسوان شو في، بقول لهم إنه في مجزرة جوا الحرم. فهي المشاهد يعني حتى الآن شاهدة أمام عيني ولن أنساها.